السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ سميه. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم بغيت نبارطاجي معكم كيكه اللي كتجي روعه هائله، شي حاجه اللي هي دا مختلفه على الكيك العادي اللي معتادين نقدموه لوليداتنا والعائله ديالنا. الكيكه تاعنا نتاع اليوم اللي عملناها بالخليط نتاع الكيك اللي كنعرفوا، وبالخليط الثاني اللي عملناه بالجبن ديال ريغوتا. نتمنى الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. كيكه كتجي روعه وشهوه منها. شوفوا معايا كيف كتجي في الشكل، كيجي شكل هائل، شي حاجه مختلفه تماما كيف سبق لي وقلت لكم. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وطبقوا الوصفه. ندوزو نشوفوا الطريقه والمقادير نتاع هاد الكيكه ديالنا، وما تنساوش تبارطاجيو مع الاهل والاحباب والاصدقاء نتاعكم باش تعم الفائده. بالنسبه اللي كيزور القناه نتاعي لاول مره تابوناو في لاشين باش توصلوا بكل ما هو جديد وضغطوا على زر اعجاب. وندوزو دابا نشوفوا المقادير ديالنا. بالنسبه للمقادير نتاع الكيكه ديالنا غادي نحتاجو باذن الله. بالنسبه للخليط نتاع الكيك الاول غادي نحتاجو 4 نتاع البيضات. الا كان البيض صغير كنستعملوا 4، والا كان غليظ كنستعملوا 3 البيضات فقط. 180 غرام ديال السكر سنيده، و125 غرام ديال الزبده حيوانيه اللي كندوبوها، 80 ملل ديال الحليب. انا غادي ندير بالمعالق بالنسبه اللي ما عندهاش الكاس نتاع العبار. وعندنا بالنسبه للدقيق 300 غرام ديال الدقيق الابيض، وواحد الخماره وحده ديال الحلوى اولا الخميره الكيميائيه، ولي بيبي الشوكولا. هاد الحبيبات نتاع الشوكولات يكونوا اللي فيهم نسبه نتاع الكاكاو مزيانه. اما بالنسبه للخليط نتاع الكريمه نتاع الجبن كنحتاجوا 3 نتاع البيضات، وكنحتاجوا 500 غرام ديال جبن الريغوتا، وكنحتاجوا 70 غرام ديال السكر سنيده. ندوزو دابا ان شاء الله على بركه الله نبداو نخلطوا في الكيك نتاعنا. كنبداو على بركه الله كنطربوا البيض نتاعنا بالخلاط الكهربائي. كنديروا واحد القريصه د الملحه دائما وكنبداو بسم الله. كنفقوا البيض نتاعنا مزيان. كنبدا نضيف السكر سنيده مع الخفق، كنضيفوا الزبده اللي ذوبنا، وكنستمروا في الخفق، وكنضيف الحليب دائما مع الخفق، وكنضيف الدقيق. بالنسبه للحليب كنعتذر منكم ما عبرتوش، ولكن كيعطي 8 نتاع المعالق داك المقدار. كنعتذر منكم. كنزول الخفاق الكهربائي وكنضيف الدقيق اللي غربناه، كنضيف معاه الخميره الكيميائيه او البيكين باودر، وكنمزج بواحد السباتيلا بهذا الشكل هذا. كنضيفوا دابا لي بيبي د الشوكولا. بسم الله. كل واحد كيعمل القدر اللي بغا، كاين 2 معالق كبار اولا 3 على حسب. صافي غادي نخلي هذا الخليط الاول نتاع الكيك ديالنا على جنب. صافي نخلي هذا هنا على جنب، وغادي ناخذ واحد المول اخر ان شاء الله اللي غادي نعمل فيه الجبن تاعي والسكر سنيده، وكنديروا البيض. بسم الله. بسم الله. هاد الكيكه كتجي غزاله روعه، شي حاجه زوينه بزاف مع الجبن مع الحلاوه مع كيتواتاو بواحد الشكل جميل. كتجي هائله كنقدموها للضيوف ديالنا مناسبات في الفطور، نفطروا بها في العيد. وغادي نمزج هذا الخليط كله بالخلاط الكهربائي ان شاء الله. بسم الله. بعد ما خفقنا الكريمه ديالنا كيف كتلاحظوا معايا، غادي ناخذ واحد السباتيلا نزول دابا هذا الخلاط الكهربائي
لو كنستعمل غير سباتيلا كنحاول نزول هادشي ما نضيعوش. هادشي حرام نعمه الله نضيعوها. كنخليها على جنب وكنمزج هكذا الخليط نتاعي بواحد السباتيلا هكذا. هاد الكريم ديالنا بهاد الطريقه. بسم الله. دائما الجبن خصنا قبل ما نطربوه نكونوا خرجناه بواحد الفتره من الثلاجه ولا المبرد باش ما كتبقاش لينا قاصحه او ما كتمحنش لنا حتى الطراب نتاعنا. كناخذ المول ديالي اللي دهنته بالزبده وغبرته هكذا بالدقيق اولا رشيته بالدقيق، وكناخذ الخليط الاول نتاع الكيك. بسم الله على بركه الله. وكنصبوه في هذا المول ديالنا. بسم الله. كنخوي المول ديالي كامل. هذا الكيك كنحيدو من المول. وكناخذ الكريم ديالي اولا الجبن اللي خلطناه مع البيض والسكر سنيده وكنعملوه بهذا الشكل هذا في الوسط نتاع الكيك. بسم الله. هاد الكيكه هذه جديده وزوينه كتجي هائله روعه منها فعلا. كيكه اللي هي راقيه وكنوعوا من الشكل ديال الكيك العادي اللي كنبقاو نعملو دائما. نحاولوا نغيروا. صافي بهذا الشكل هذا. ودابا ان شاء الله غادي ندخل المول ديالي للفران اللي عاد شعلته دابا، ما سخنتوش من قبل. عاد دابا خصو يكون الفران بارد. كنطيبوا هاد الكيكه تاعنا على 180 درجه مئويه غير من الاسفل فقط حتى كيطيب لينا الكيك نتاعنا. عاد باش كنشعلوا ليه من الفوق اولادا. بالنسبه اللي عندها الفران تاع الغاز كطيب الكيكه غير من التحت بحال الكيك العادي، وملي كطيب وكتنتفخ كتهبطها لتحت اولا كتشعلها من الفوق باش كتزيد تحمر من الفوق وكتاخذ اللوين مده نتاع 50 دقيقه ان شاء الله الرحمن الرحيم. بعد ما طابت الكيكه نتاعنا كنخليوها غير شي شويه بيد ما نقدينا نقيسوا الامول وكنجبد واحد الشبيكه كناخذوها هكذا وكنحيدوا الكيكه نتاعنا من قلب الامول باقي سخون شويه. عفوا كانت هذا كنعملوها بهذا الشكل هذا هنا فوق الشبكه حيت باقي ساخن باقي ما بردش بزاف. بغيتها باش ما بغيت نعملها هنايا قبل ما تبرد بزاف وتعرق لينا في قلب المول. صافي دابا غادي نخليها حتى تبرد بصفه نهائيه، تبرد مزيان الكيكه نتاعنا عاد باش غادي نشوف كيفاش غنزينوها ان شاء الله الرحمن الرحيم من الفوق. بعد ما بردات الكيكه نتاعنا مزيان كتبرد بصفه نهائيه ما كتبقاش دافيه اولا سخونه، كندعوها في الطبق ديال التقديم. بسم الله على بركه الله. وكنفندوها اولا كنغبروها بالسكر الثقيل او سكر كلاصي. بسم الله بهذا الشكل هذا. هادشي علاش خصنا نخليوها حتى تبرد تماما. كيف كتعرفوا بان السكر الثقيل اولا سكر كلاصي مع السخونه كيذوب وغيفسد لينا الكيك نتاعنا والمنظر، لذا كنخليوه حتى كيبرد تماما عاد باش كنزينوه بهذا الشكل هذا. هاد الكيكه هذه تيقوني كتجي روعه وكتجي زوينه بزاف وشي حاجه مختلفه تماما. في الحقيقه كيكه بريستيج. صافي هذا هو الشكل نتاع الكيكه ديالنا. هذا هو الشكل الاخير نتاع الكيكه نتاعنا. شوفوا معايا شحال كتجي روعه. كيف سبق لي قلت لكم مختلفه تماما على الكيك اللي تنعملو.
هذا هو الشكل. نتمنى تعجبكم الوصفه نتاع اليوم، وصدقوني طبقوا الوصفه ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تنال الاعجاب ديالكم نتوما الوليدات نتاعكم اللي كيبغيو الجبن. اكيد كاع الاطفال ديالنا كيبغيو الجبن، وغتجيهم هاد الكيكه مختلفه تماما وغتنال الاعجاب ديالهم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته في فيديو قادم باذن الله.